الزاوية هناك، زاوية الصالة. زاوية الصالة. أمي طار النوم عني، هات لي المصحف بقرا قرآن. قل نامي، تقول لا بقرا. تبين نظارة شيء؟ النور هذا كويس؟ لا بس طف كل الأنوار، بس الأول هذا. هذا بس خليه. لا أكلت كبسة مع ميرندا. وين كنا؟ كنا هنا. كيف تبرد الميرندا؟ بربع ساعة مثلجة، تبيها موية باردة، موية باردة ونقي، لازم تكون نقي. غير نقي المنهل ومدري وش، ما تضبط الخطة، لازم يكون نقي. بعدين تسويها كذا، شدها اخواني شدها. بعدين كذا، بعدين تحطه وين؟ تحسبون بالثلاجة؟ لا مو الثلاجة، غلط، أكيد عرفت وين، هنا صح، بس غلط. سوي ذاك انت اللي تقوليه صح، صح هنا. السلام عليكم. صح هنا. في مويه اذكر قبل يومين. أنا تحطها هنا. وداعا مرندتي سأعود بعد قليل. إذا نسيت تتصلي علي قبل تنفجرين.